السلام عليكم حبيباتي، وش راكم خياتي؟ ان شاء الله راكم بخير وما يخصكم حتى خير ان شاء الله. شكرا على دعمكم وتشجيعكم، ربي يهنيكم ويغنيكم بفضله عمن سواه، قولوا كامل امين. كما العادة راح نشارككم بواقي الاظرفه ولا بواقي الظرف الاسبوعي، واش تبقى لي في الادخار الاسبوعي تاعي. شوفوا خواتاتي، قبل ما نبدا لكم بواش تبقى لي ونبدا لكم بالحصاله وكامل، كاين اخوات بزاف قالوا لي انه المصروف اليومي هو اللي راه يخسرنا الشهرية تاعنا، ولا هو اللي يخلينا ما يكملوش الشهر حتى الاخير. اليوم راح نعطيكم في هذا الفيديو حلول الكامل الاسئلة اللي كانت جاتني، واي وحده عندها اي استفسار كتبوا لي حبيباتي في les commentaires. شوفوا خواتاتي، الناس اللي قالت لي انه دائما الشهرية ما تكفيناش، على عطات لي مجموعة من الاسباب. كاين اخت مثلا قالت لي انه وليداتها يخسروا لها المصاريف تاعها، قالت لي الدراري دائما يطلبوا دراهم، دائما نشيلهم الحلويات، نشيلهم الكاطو للمجان، نشيلهم الكاطو القهوة تاع الصباح، القهوة تاع العشية. شوفوا خواتاتي، اول حاجة المصروف تاعنا اليومي اذا ما تحكمناش فيه ما راش قادرين نسيطروا على المصاريف. هذه اول حاجة، لانه هو اكثر حاجة تدينا المصاريف. parce que علاه المصروف الشهري راهو باين يروح في نهارو، المصروف الاسبوعي راهو كل اسبوع رانا نشرو الخضرة والفاكهه تاعنا واللحوم. عندنا المصروف اليومي اذا ما تحكمناش فيه وحكمنا بالورقة والقلم، حتى انا كنت كيما نتوما خواتاتي، كنت الدراهم ما نعرفهمش كامل وين يروحوا، mais قعدت مع روحي وقلت باللي لازم نعرف علاه الدراهم راهم يخلصوا لي. ندير 100,000 تقعد لي يومين 3 ايام تروح، ندير 200,000 كذلك. فقد ما درتي المبلغ ماش راح تكفيك اذا ما تبعتيش هذه الطريقة. حكمي ورقة وستيلو وكتبوا خواتاتي، اليوم شريت خبز اكتبي شريت خبز، عطيتي لولادك 2000 اكتبي عطيت لولادي شطيت لهم. هذه اول حاجة. المصاريف تاع الكاطو تاع الصباح وتاع العشية خواتاتي، نفضل انه كل وحده دير كيما راني ندير انا. واش ندير؟ ندير حسابي للسكر. السكر دائما ندير كيلو تاع الحلويات، كيلو هذاك واش ندير فيه؟ كل اسبوع نحي منه كاس، غير زوج صباع ولا غير ربع ولا، المهم ندير الحلويات الاقتصادية نتاعنا، نتاع زوج حبات بيض، 4 حبات بيض، المهم حلوة الطابع، الكروكي، الكعك، الحلويات الاقتصادية واللي تقطع كمية ما شاء الله. ديري quantité لوليداتك، ديريها لهم القهوة العشية. الصباح نوضي شوية بكري، déjà رانا نوض نصلوا كامل، نديرو ولا تقدري توجديها في الليل. المراة اللي تربي ولا تقدري انك توجدي مبسس في الليل، توجديها وتقطعيها وديريها في plat وتغلفيها كامل بالسيلوفان ولا ب sachet ولا، وديريها في الفريجيدان تاعك، طيبي منها يومين. مثلا غدوه من ذاك ندير لهم بس فطيره تاع الفارينه ولا كسره رخساس ولا، كل نهار وندير لهم حويجه. مرة ندير لهم les crêpes، مرة ندير مثلا خبز، هذاك الخبز تاع ماتنا اللي تربينا به، ما على باليش est-ce que تشفاو ولا لا. الخبز البايت نغمسوه في البيض ونديرو مغرفه تاع سكر، مغرفه تاع بيض، شوية تاع حليب ونقلوه لهم. فهمتوني خواتاتي؟ كاين حوايج مثلا مرات ما كان والو ندير لهم خبز بالزبده، خبز بال confiture. فكل نهار وبركته افضل من هذاك الشريان تاع برا. بالنسبة لولادها عندهم اللمجه تقريبا ما باقيش بزاف للقرايه بزاف، mais بغيت نعطيكم هذه الفكرة برك. اشري يا اختي في المصروف الشهري واش تحتاجي. مثلا قال انا وليداتي نشري لهم، يدوا معاهم فرماج، يدوا معاهم بيض تاع الكاطو، ولا يجي يدوا معاهم ال jus ولا، المهم كل وحده على بالها واش تمد لوليداتها الصباح. اشري في المصروف الشهري، اشري كرتونة تاع كاطو راح تطيح لك moins cher وراح تشد لك، mais ديريها في بلاكار ولا ما تحطيهاش قدام الوليدات كل ما ينفح لهم يروحوا ياكلوا. ديريها مع المصروف الشهري باش ما يبقالكش هذاك المصروف تاع كل يوم كل يوم كل يوم. الفرماج نشروه مع المصروف الشهري. البيض انا شفتوني نشري دائما deux plats تاع البيض، يشدوا لي الله يبارك تقريبا حتى السمانه التالية اللي نبدا نشري في البيض. فهمتوني خواتاتي؟ يشدوا لي ما شاء الله. وشنو ثاني؟ كاين اخت ايضا قالت لي باللي الزوج يخسر لي المصاريف في الريحة وفي الامور اللي يشريها. شوفي اختي، مصاريف الزوج خاطيه الميزانية نتاع المطبخ، لازم تفرقوا بين المصاريف تاع الزوج اللي دبر راسو هو يعرف كيفاش يتصرف فيها، والميزانيه تاع المطبخ انا راني نتحكم فيها، انا راني نجيري فيها. فهمتوني خواتاتي؟ ف لازم كل حاجة تفصلوها على الامر الثاني. فصلوا الامور خواتاتي. ميزانية المطبخ تقعد ميزانية المطبخ، كاينه سيارة عندها المبالغ تاعها تقعد في السيارة. ما تخلطوش الدراهم باش ما تخلطش عليكم الحالة وتبقاو في اخر الشهر قاعدين والو. نزيد لكم حاجة واحدة اخرى، ما تدوش الشهر في البداية تاعو كول كول كول، هذا لحم هذا كاطو هذا منا هذا منا، وفي اخر الشهر تبقاو هكذاك. لا، في البداية تاع الشهر هي اللي تزيري. مثلا كيما انا واش درت في بداية الاسابيع، كنت ندخر ندخر مليح، ندخر دراهم مليح، فهمتوني؟ نعجن في الدار، عندي القضية نتاعي كامل في الدار، عندي البيض في الدار، عندي الفرماج في الدار، عندي شريت كمية تاع الحليب parce que كان الزوج كيما خلص، فالمصروف اليومي وليت نزير فيه. شفتوني كيفاش كنت ندخر، كل حاجة راهي على عينكم. فمن بعد في الاسابيع الاخيرة تلقاي عندك باش تواجهي نتاع كملت لي. مثلا كيما انا راح نشارك معكم واش شريت هذا الاسبوع، مثلا كملت لي الزيت، كمل لي فرماج، كمل لي بيض، يكونوا عندي دراهم ماشي قتلتهم انا في الاسابيع الاولى ومن بعد من تالي ça y est ما عنديش عليها نحط يدي. فهمتوني خواتاتي؟ اي حاجة راهي معطلت لكم المصروف ولا راهي مفسدت لكم المصروف، ديري لها حسابها في بداية الشهر. في بداية الشهر ديري لها حسابها. المصروف اليومي يبقى غير للخبز وللحليب. زيادة على ذلك بعض الأمور، مثلا وليدي خاصته كراس، خاصته قلم، وانتي كي تكوني امرأة تعرفي كيفاش تنظمي دارك. مثلا كيما انا نهار اليوم شريت ليموناد، في هذاك النهار انا شريت ليموناد ما نشريش الخبز، نعجن هذيك ال 10 mille اللي normalement نشري بها ليموناد نعجن. الحاجة الاخرى ثاني نبغي ننصحكم بها، ان شاء الله اذا بغيتوا راح ندير لكم تقسيم انا اللي كنت دايرته، parce que دوكا راني دايرة 4 ملايين، mais من قبل كنت دايرة تقسيم تاع 3 ملايين. واش دايره؟ دايرة كل يوم عندي 15 mille، عندي 15,000 في اليوم، عندي ميزانية محدوده، معناتها عندي في هذاك النهار لازم نصرف 15 mille. مثلا اذا كنت هذيك 15,000 ما صرفتهاش، soit ندخرها، soit مثلا نشري بها حاجة لوليدي خصاتو، ولا نشري بها ليموناد، ولا نعطي ولادي يشرو بها la crème، ولا مثلا. ودائما نقول لكم ديروا يوم ولا يومين على الاقل في الاسبوع بدون مصاريف. فهمتوني خواتاتي؟ كاين اخت راهي معانا نحييها، ما نكذبش عليكم، حتى انا حفزتني كيما انا راني نحفزكم، هي والله غير حفزتني، قالت لي بلي انا نجي راح ندير نهار ولا يومين ما نصرفش، ندي كامل سمانه ما نصرفش. الله يبارك عليها ما شاء الله. قلت لها انت مرا وفحله وشاطره. واش معناتها هي كي ما تصرفش؟ معناتها راهي دير كسرتها في دارها، دير كاطوها في دارها، دير كل حاجة تخدمها في الدار. سمحوا لي خواتاتي الا طولت عليكم، mais بغيت نعطيكم هذه الحلول لاني على بالي الشهرية راهي قريبه. فمن دركا ديري حسابك لكل دورو، كل حاجة اكتبيها. دوكا نقول لكم خواتاتي، شوفوا انا واش عندي، على باليش est-ce que راهي تبان لكم. الاسبوع الثالث عندي شريت الخضرة 150 الف نهار الجمعه، شريت 200 الف نحيتها تاع اللحوم ça y est اللي تبقات لي، وشريت الخبز 10,000، شريت بين الخبز وبين الوليدات، كم تعرفوا الدراري. عندي هذه بالجمعه. السبت شريت الزيت. الزيت علاش شريت خواتاتي؟ كنت شاركتكم في المصروف الشهري، شريت 5 لتر تاع زيت وشريت 2 لتر، هذيك 2 لتر كونسوميتها مع تقريبا واحد الريتله قعدت لي من الشهر اللي فات، فكانت هذيك زوج ريتلات مع هذيك نص ريتله ولا معناتها زوج ونص كونسوميتهم في هذا الشهر. هذيك الجريكه ما بغيتش نفتحها، قلت هذه راحت للخزين ça y est ما تخرجش من الخزين. فنهار السبت درت كسرتي في داري وما بغيتش نصرف لاني شريت بها 25 mille، شريتها زيت. عندي الحد شريت 15 mille حليب وشريت 5000 نتاع الخبز، معناتها هنا فانيك صرفت 20 mille. الحليب 15,000 راهي جايتني normalement ست شكاير ولا ما على باليش، حنايا يدير عندنا 2005 normalement 6، وكما قلت لكم 5000 تاع خبز. عندي نهار الاثنين شريت الخبز وشريت الدواء، شريت 15 mille تاع دواء، وليدي كانت طلعت له السخانه، شريت له غير دواء تاع الحمى. وعندي هنا 5000 نتاع، معناتها هنا عندي فانيك 20 mille. النهار الاول صرفت 25 mille، الزوج صرفت 20 mille، الثالث صرفت 20 mille. عندي ثلاثة، واش شريت؟ شريت الفارينة parce que الفارينة ما كفاتنيش، وهذه المرة ان شاء الله راح نشري كمية مليحة. وشريت ال jus، درت لهم بيتزا، شريت فارينة وشريت ال jus. شريت 20 mille بين الفرينة وبين jus. المهم وهنايا شريت البيض، راني شريت البيض 15 mille بين البيض وبين الخبز. المهم كل حاجة راهي عندي، راني هنايا كاتبه حتى جبت 100 mille من دراهم الاحتياط راحوا للطبيب. دائما انا كل شهر عندي لازم يكون حاضر الطبيب في الكتابات تاعي ولا في الاجندة تاعي، فهمتوني خواتاتي؟ واش تبقى لي رايح يروح ان شاء الله باذن الله للحصاله. كما راكم تشوفوا قلت لكم انا دائما ندير دراهمي هنايا، راهي تبان لكم ياك. شوفوا هذه واش تبقى لي، قلت لكم الاسبوع الاول والاسبوع الثاني دائما ندخر ما شاء الله، mais الزوج اسابيع التواله الله غالب يخلصوا لنا صوالح، يجونا حوايج، بصح ما نخرجوش هكذا كامل، لازم لبغى 10,000 ولا 20 mille. هذا واش تبقى كيما راكم تشوفوا. راح ان شاء الله نجبد 150 150 التالية نتاع الاسبوع الاخير، وهذه راح تروح للادخار تاعنا. كيما راكم تشوفوا كاين بزاف خواتاتي اللي راهم متحفزين معايا، نقول لكم تحفزوا حبيباتي. هذا راح ينفعنا بزاف بزاف، نديروا به كما قلت لكم العوله. تقدري ديري تبداي به، اللي مازال ما بداتش بيت الخزين ابداي بهذا 200 mille، راح هنا تلقاو كما قلت لكم 200,000، ابداي بها العوله تاعك، ولا ديري بها خزينك، ولا خرجي بها مثلا ديريها ادخار للصيف. المهم كل وحده والهدف تاعها، انا برك نمد لكم الفكرة ونبغي اني نحفزكم. واش عندنا هنا خواتاتي؟ عندنا هذا الادخار تاع هذا الاسبوع، راح نحسبوا معاكم. عندي هنا 30,000، عندي 40، 30، 35، 40، عندي 40، وعندي هذه 100 دورو الفراك، 41,500. كما راكم تشوفوا هذا الادخار نتاع الاسبوع الاخير، ان شاء الله يكون فيه بركة ان شاء الله. راح نديروه ان شاء الله في الحصاله تاعنا. كما راكم تشوفوا خواتاتي راح نكوشي على هذا واش تبقى لي، ان شاء الله راح نكمل اليوم هذا الادخار نتاع 200,000. راكم تشوفوا 200,000 غير من مصروفنا تاع الدار، ما تعبنا عليها ما والو، غير من الكسرة ومن الادخار تاعنا، واللي شاطرة تقدر تدخر اكثر من 200,000. كما راكم تشوفوا راح نكوشي 20 mille، بسم الله على بركة الله. راح نكوشي على 4، 1 2 3 4. هنا عندي واش عندي؟ عندي 10 mille، 10,000. رايحة نكوشي على 5,000 ونكوشي على 2000، 2000 الفراك كما راكم تشوفوا. هنا تبقات لي زوج نتاع شوفوا خواتاتي واش تبقى لي في الجدول تاعي، بقاو لي زوج تاع 2000 وزوج تاع 1000 راك. عندي 2000، وحده زوج، وحده زوج، وعندي الفراك واحد، وعندي الفراك زوج. كما راكم تشوفوا بسم الله على بركة الله رانا كملنا التحدي نتاعنا. صدقوني غير بالصرف تقدروا انكم ديروا هذا التحدي، اكبر مبلغ 20,000، اقل مبلغ 1000 راك، غير من الخبز تاعك تاع دارك. راكم تشوفوا هنا راني 3 سمانات الله يبارك راني دخلت 200,000، هذه من المصروف اليومي تاعنا. راح نقول لكم هذه واش راح ندير بها، ونقول لكم الحصاله نتاعي هذه واش راح ندير بها ان شاء الله. هنا خواتاتي راح ان شاء الله نجبد هذا الصرف كما راكم تشوفوا، راح دائما نبقى ندير فيها التحدي. هذه كما قلت لكم راهي 200 mille كما راكم تشوفوا. كي كنت تحسبوا الجدول راح تلقاو 200,000 بلا ما نحسبها معاكم خواتاتي. هذه راح ان شاء الله باذن الله نديرها في المصروف اليومي تاعي، وراح نجبد 200,000 من الدراهم تاعنا كما راكم تشوفوا خواتاتي. هذه راح نجبدها، وهذه رايحة تروح للمصروف تاعنا. 200 mille هذه خواتاتي تقدروا انكم ديروها في enveloppe، ولا تقدري انك ديريها في حصاله، تعاودي ديري حصاله واحدة اخرى وديري ادخار نتاع مليون. مليون معناتها ديري 5 خانات، 200 mille 200 mille 200 mille 200 mille 200 mille، 5 خانات راح تلقاي مليون. بغيتي ديري 2 ملايين ديري 10 خانات، بغيتي ديري 3 ملايين ديري 3 عفوا 15 خانه. فهمتوني خواتاتي؟ كل وحده واش راهي باغية. شوفوا غير من هذا الصف تقدري تلايمي مليون، 2 ملايين، 3 ملايين. شوفوا علاه نقول لكم دائما هذا الدراهم الرقاق، هذه 100 دورو، ال1000 فراك، ال2000، هادو ما تحقروهمش خواتاتي. هاد الدراهم هما اللي ولاو هادو، سبحان الله، راكم تشوفوا. فالانسان ما يحقرش ال1000 فراك، ما يحقرش ال100 دورو وال2000. غير بهادو تقدروا ديروها، تقدري ديري 100,000، وبال 100,000 ديري 200,000، وديري المليون، وديري 2 ملايين، وديري ال10 ملايين، غير من مصروفك اليومي. بلا هنا ما رانا نهضروا لا على مشاريع لا على حتى حاجه. فهمتوني خواتاتي؟ هذه ان شاء الله راح نخبيها. كما قلت لكم انا راني بين وبين، soit نديرها للعوله، نشري بها مثلا طوماطيش اذا رخصت، ولا نشري بها الجلبانه، ولا المهم soit نديرها للعوله ولا نديرها انا قلت لكم بيت الخزين راني نديرو غير من المصروف تاعي. نقدر اني نديرها للعوله ولا نقدر اني نخليها ان شاء الله للعطله الصيفيه، نخرجوا وليداتنا نلقاو هكذا مصيرفه في يدينا. فهمتوني حبيباتي؟ كما راكم تشوفوا هذا ان شاء الله راح نديرو للمصروف اليومي، راح نحطهم في المصاريف اليومية. هذه انا راني جبتها من الفواتير، من الدراهم تاع الفواتير، راح نرجعها الفواتير. وهذه 100,000، هذه 150. شوفوا سبحان الله، تشوفوها غير صرف رقيق وهي هذه راهي 150,000. هذه راح ان شاء الله نديرها المصروف اليومي، parce que علاه انا نسحق الصرف خواتاتي في المصروف اليومي، نشري به الخبز ولا الحليب ولا نمد لهم غير بالصرف. كما راكم تشوفوا هذا الادخار تاعنا في الاسبوع الثالث، الله يبارك. راح نزيد نكمل الادخار خواتاتي. هنا عندي 5000، بسم الله على بركة الله، راح نحطها. خواتاتي اللي مازال ما بداتش فيها التحدي، ابداي من اليوم، اليوم بداي معايا، حطي كيما راني حاطه انا، بسم الله على بركة الله. ورايحه نحط غير في هذا الجدول خواتاتي، ما نبقاش غير نكتب في جدول واحد اخر، غير هذا. وشنو نبدل la couleur، ندير غير هذا الالوان هكذا باش نعرف واش كوشيت. كيما راكم تشوفوا هذه اول 5000 راني حطيت في هذا. ان شاء الله باذن الله نزيدو نديروه ونعمروه كيما عمرنا التحدي الاول خواتاتي. بغيت برك نقول لكم انه هذه راني قلت لكم واش راح ندير بها. هذه علاش راني مخليتها للدار، معناتها هذه الادخار درتو من الكوزينة تاعي، رايحة نخليه غير في الكوزينة تاعي، soit نقدر ندير به خزين ولا ندير به العوله ولا ندي به وليداتي. mais هذه تاعي انا، هذا الادخار نتاعي. علاش؟ لاني راني نحي اولا من المصروف الخاص بيا، من مصروفي الخاص، وراني ندير فيها من المشاريع تاعي، معناتها من تعبي انا. فهذه راح تروح ليا، نشري بها حاجة لنفسي، وهذه لا لا، هذه راح تروح لدويرتي ولا لوليداتي ولا. فهمتوني حبيباتي؟ هذا هو الفيديو تاعنا، نتمنى انه يكون حفزكم. نتمنى كامل خواتاتي تكتبوا لي في les commentaires رايحين تبداو معايا تحدي 200,000، وان شاء الله ربي يرزقني واياكم من واسع فضله وكرمه. ما تنسوش حبيباتي البصمة تاعكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، الى اللقاء.